كنبغيوش نخرجوا المنتخب، كنبغيو بلادنا، كنبغيو سيدنا الله ينصرو، كنبغيو بلادنا، وان شاء الله المغرب راه تزيد، راه تزيد ان شاء الله. اليوم تربح اليوم 3-1، وفين نلعبوا نكونوا معاهم ان شاء الله، وديما المغرب وعاش الملك والصحراء المغربيه. انا كنشوف المقابلة غادي يلعب الاستاذ مع التلميذ، والتلميذ غادي يتفوق على الاستاذ ب4-0. المقابلة ديال اليوم ان شاء الله ما كاينش شي لعابه جداد، كاينين اغلبية الناس كيقولوا الركراكي علاش جبتي هذا وعلاش جبتي هذا. ان شاء الله الركراكي راه كيخدم، هو المدرب ديال الفريق الوطني. دازوا عندنا مدربين قبل منه اجنبيين ما دينا معاهم والو. خاصنا الركراكي نصبروا معاه، ان شاء الله تكون تشكيله مزيانه، تكون خطه مزيانه، وغنربحوا ان شاء الله هذه المقابلة والمقابلة الجاية وندوزوا للمونديال. خاصنا واحد شوية الصبر، خاصنا نصبروا مع الركراكي. ماشي كنطبل على الركراكي، دازوا مدربين بزاف اجنبيين ما دينا معاهم حتى حاجه. هذا مدرب الركراكي ولد بلادنا، نصبروا معاه، وان شاء الله تكون التشكيلة الرسمية من تاهلوا ان شاء الله المونديال de mars، تكون شي تشكيله رسمية اللي غنحفظوا فيها اللعابه ونحفظوا فيها الدراري، وان شاء الله ونمشيو للقدام ان شاء الله. على المباراة اليوم. اليوم ان شاء الله المغرب مع النيجير ونجح ان شاء الله. النتيجة ديال اليوم؟ 2-1. عادي. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيت بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.